عليكم في قناة إسلام محمد. طبعا اليوم هعرفكم على العائلة العراقية في توكا بوكا. طبعا أول شي هاي غرفة البنية الكبيرة اللي اسمها إسلام، وعمرها 12 سنة، يعني بالسادس. يعني هاي شخصيتها، okay، يعني تحب لون البيجي، تحب تزور يعني كوريا، تزور تركيا، يعني هواي راح نعرفكم عليها في الحلقات بعد هاي. okay، هاي اسلام محمد، okay، عمرها 12 سنة، يعني هاي غرفتها، okay، هذا مكتبها، هاي جربايتها، هاي يعني okay، و هاي غرفة أمها وأبوها. هاي أمها اسمها فاطمة، وهذا أبوها اسمه محمد. okay، هاي هنا يعني غرفتهم. okay، هنا الكرتون، يعني هنا هي غرفتهم، هنا كنتورهم، هنا القعدة مالتهم، هنا الميز المراية، هنا الجرباية، هنا يعني بعدين راح تعرفوها بالحلقات. هنا غرفة الأطفال، هنا بنين، وهنا ريم. okay، هنا يعني هاي 4 سنوات و4 سنوات، هم توأم، يعني بنفس الوقت يعني انولدوا، بس مو توأم بالشكل، فهمتوا؟ يعني يختلف كل واحد يختلف شكله. هاي 4 دقائق وهاي 4 دقائق، هنا 4 سنوات، هاي 4 سنوات. okay، بنين قبل ريم ب5 دقائق، يعني أكبر منها ب5 دقائق. okay، وهذا الحمام، وهذا يعني البلكون. هسه تقولون وين الصالة وين المطبخ؟ ف يعني هسه راح اشوفكم وين الصالة وين المطبخ. طبعا راح تعرفون العائلة بالحلقات يعني هو هاي الحلقات الجاية ان شاء الله. الحلقات الجاية راح تعرفون العائلة واحد واحد، واكو قصص حلوة وافلام، وان شاء الله تعجبكم هاي القناة، اتمنى انه تعجبكم. okay، فاي okay، هنا هاي الصالة، okay، وهاي اللي يعني بلكونة حلوة صغيرونة يعني. هنا المطبخ، وهنا القعدة الخارجية، هنا الحدائق، ويعني هو اشياء هنا. okay، هنا تقدرون يعني مثلا تزرعون هنا، شوفوا وتروحون تجيبون ماي. لا okay، wait wait wait، انا شلون زرعت هنا؟ شوفوا وتجيبون ماي، وين تجيبون ماي؟ شوفوا هذا، شوف ما يصير، شلون صارت هاي؟ ما ادري والله ما ادري. المهم هنا القعدة الخارجية، هنا المهم، وهنا البرة، وهنا مطبخ. فإن شاء الله وانتهى هيك يعني. طبعا الأم اسمها فاطمة والأب اسمه محمد. الأم عمرها 31 سنة والأب عمره 36 سنة. okay وبس، bye bye، إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اليوم، bye.